الطريق شحال واعره، الطريق هذا الغار شتيها. الطريق شحال واعره. وين هو هاد الجبل هذا ديت هاد الاسكالاد هاد الرياضه، بنادم يكون رياضي، يكون في شويه ديال الروح الرياضيه. هذه الغرض ديالو. نشوف دابا الغار ان شاء الله. خص الانسان يكون كومباتون يكون الانسان، يكون حربي بالعربيه ديالنا حربي. وورمان وورمان وورمان. شاطئ تيكونا دابا نمشيو للغار ان شاء الله، نصور لكم الغار. تقريبا الغار تقريبا هو هنا. المويت ها هما كافيوت كافيوت. الطريق من جينا. هذا الغار كيعمر الحمام، فيه حمام. حمام بزاف.
الحمام، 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 ها. هذا هو غار تيكونا، غار تيكونا. صعيب باش نهودو هنا عباد الله، صعيب صعيب صعيب. كاينه شي 3 متر و 4 متر ديال الهدى. انا محفر بزاف، محفر كنجيو في الليالي في واحد الوقت كيكون مردود. دابا محفر يعني 3 متر ديال باش تهود خاصك نيت معدات لداكشي.